انت تقول يا انا يا انت، مو بس بالديره، بالدنيا كلها. شوف، انت قلبتها براسك بس النتيجة كانت غلط. انت اللي تمشي وانا اللي اقعد بهالديره. اللي الله كاتبه بيصير، اللي الله كاتبه بيصير. العبرة بالنهايات يا ناصر. شوف غريب، انا اقدر الحين اتصل على الشرطة ويجون ياخذونك ويقطونك السجن، بس انا ولد اصل. تخسي تخسي، ما تقدر. انت لو تقدر ما ترددت لحظة، بس تعرف ان الشرطة فتحت ملفاتك ما بيطلع منها الا الريحة الخايسة، الريحة اللي بتشمها الديرة كلها، واولهم ولدك هذا. ايش السالفة يبا؟ جابر سلطان خلاص، خلوه يذلف. وين بتروح مني؟ لمتى بيحمونك الذياب هذول اللي حولك؟ راجع لك يا ناصر، راجع لك، راجع لك يا ناصر. بشرني، عمال العالم اتحدوا ولا الحين؟ وانت وياه ابيكم تقعدون عند الباب وتركزون عدل. ان شاء الله. تعال يبا تعال، خل افهمك موضوع الريال هذا. سلوى انا احبك. سلوى واللي سلمك غلطاني. سلوى سلوى انا احبك.